اللهم اهدنا وادبنا من جعلنا سبيلا لمن اهتدى اللهم اجعل هذا البلد امنا مطمئنا وامن سائر بلاد المسلمين آمين. اللهم احفظنا في انفسنا آمين. وفي اوطاننا آمين. وفي من وليته امرنا آمين. اللهم احفظه آمين. اللهم احفظه من بين يديه آمين. من خلفه آمين. وعن يمينه آمين. وعن شماله آمين. احفظه في ولي عهده آمين. وفي سائر اسرته آمين. واجعله ملجأ لهذه الأمة آمين. اللهم أحقق النصر على يديه آمين. اللهم أحقق النصر على يديه آمين. واضرب بيده على يد كل معتدين آمين. وكل ظالمين آمين. يا رحمن الرحمين يا رب العالمين آمين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.